راح نعوم. عطيتك النواظر تاع امين باش كي تطيح بيهم، راك تسمع فيا، باش كي تطيح بيهم تشوف تحت الماء. الاكيد والمؤكد طرحت عليك سؤال، est-ce que الحطه هذه راح تبقى لما تتشمخ؟ الجواب هو لا. اي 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 اي, آي. خسرنا 150 مليون سنتيم. ربح ماجر اوكي، لعب في كأس أمم إفريقيا. يا زكريا يا أمين، بصح أنا إذا خانتني الذاكرة وأنا نعرف شوية كرة قدم ماشي بزاف، سجل في المباراة الأولى لما ربحنا 5 وما سجلش في النهائي، وخرج إذا ما خانتنيش الذاكرة في الدقيقة 70 ولا 73 في الشوط الثاني. ما على باليش علاش، كيفاش ما تركزوش. أسئلة سهلة، عطيني بيدك وشنو هي الإجابة، بيدك ما تهدرش. هذه ياس طلع يدك. سفيان، حمزة، ايه بصح انتوما هذاك الوقت كنتو في السطاد، كنت في السطاد، ايه وانتم هذاك الوقت كنتو في السطاد وانتم ما كانوش زايدين. إيه. واش من عام زايد امين؟ 92. 92. وانت واش من عام زكريا؟ 93. تحي الياس واش من عام زايد؟ 74. C'est normal, c'est normal. ما على باليش علاش، راني نتمنى اذا عندك باللي رشيد ادغيغ ما عندناش والجواب غلط، نتوسل لك ونترجاك. على بالي ما تفهمش معايا، بصح يا حافظ يا تليلي يا المخرج، اذا تحبني 0.01 اقصي لي رشيد ادغيغ. اذا هي اجابه غلطه نحيه لي يرحم بوك. خدعوا. اي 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 اي. الشيء الأكيد والمؤكد اللي عرفته أنه لو كان رشيد أدغيغ إجابة غلطة وما هبطهاش المخرج ما عندي حتى خاطر عنده. للأسف زدنا خسرنا بزاف دراهم. مرة واحدة أخرى للمرة المليار نعاود ونقول باللي عندنا فريق يقدر يغادرنا من السؤال الأول، من la première réponse. معليش زكريا. نعم. المهم المشاركة خويا. مازالكم صغار خاوتي. Oui مازال لعبوا على 170 مليون سنتيم.